بعباده ويستجيب الدعاء ويكشف البلاء وبيده النصر على الأعداء. الله أكبر ما قصد المسلمون حج بيت الله الحرام. الله أكبر ما بذل الأغنياء أموالهم في طاعة الرحمن. الله أكبر ما ضحى المسلمون ابتغاء مرضات المنان. الله أكبر ما تجلى الرحيم على عباده وقبل توبة التائبين. الله أكبر ما انطلقت جموع المسلمين إلى المساجد بأداء سنة خير البرية. الله أكبر ما تصافحت أيديهم بعد الصلاة. الله أكبر ما طهرت قلوبهم من الحقد والغل والحسد وصاروا إخوة متحابين في الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شكروا الله على نعمة الإسلام. فاللهم لك الحمد اللهم لك الحمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا. وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا وخلق كل شيء فقدره تقديرا. اللهم لك الحمد خيرا مما نقول وفوق ما نقول ومثل ما نقول. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن. عز جاهك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. في السماء ملكك وفي الأرض سلطانك وفي البحر عظمتك وفي الجنة رحمتك وفي النار سطوتك وفي كل شيء آيتك وحكمتك. لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أما بعد فيا إخوة الإيمان لقد تفضل الله على الأمة الإسلامية وشرع لها عيدا مجيدا يستشعر فيه المسلمون نعم ربهم
الكريم الوهاب. فحينما يستشعر المسلمون ذلك يذكرون النعمة الكبرى والمنة العظمى، ألا وهي نعمة الإسلام ونعمة الانتماء إلى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. قال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إخوة الإسلام، إن عيد الأضحى في مشارق الأرض ومغاربها هو عيد الوحدة الكبرى، هو عيد الوحدة الإسلامية الكبرى، الوحدة القائمة على مبادئ القرآن وأخوة الإيمان. وفي عيد الأضحى تتبدل الوحدة الكبرى بأسمى صورها وأرفع معانيها. فحينما يلتقي العربي والتركي والإيراني والكردي والهندي والصيني تحت راية الإسلام وفي ضمن رسالة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، إخوة متحابين يجتمعون في رحاب مكة وفي منى وفي عرفات. فتبارك الله الذي ألف بين هذه العباد وجمع بينهم بلا معرفة ولا قرابة ولا ميعاد. اللهم إلا قرابة الدين ولحمة الإيمان وأخوة الإسلام. والله ليس كالإسلام دين يجمع بين هذه الأمم المختلفة ويجمع الشعوب والأقوام ويكونون أمة واحدة، أمة لها ذات مصير واحد. قال تعالى: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لقد كون الإسلام الذي جاء به سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أمة قوية هادية مهدية تؤمن بالله الواحد الأحد رباه وبسيدنا محمد النبي الأمي رسولا هاديا، وبالإسلام دينا ومعتقدا، وبالقرآن دستورا ونظاما، وبالكعبة بيت الله العتيق قبلة يتجهون إليها بقلوبهم ووجوههم. قال تعالى: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من أنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بالأمس اجتمع إخوانكم المسلمون على جبل عرفات يرددون نشيد الإيمان ويلبون دعوة الرحمن، فتنطلق الأصوات من أعماق الجبل الأشم فتخترق أجواء الفضاء: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فيتجلى الله في عليائه ويمن على ضيوفه الذين لبوا دعوة
دعوته وقصدوا مائدته يمن عليهم بالعفو والمغفرة والرضوان، ويقول لهم في الحديث القدسي: أفيضوا عبادي مغفورا لكم ولمن شفعتم له. فاتقوا الله يا أمة الإسلام ويا أمة القرآن، واستغفروا الله إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته والاستغفار من الذنوب. قال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. وقال جل ذكره: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.